عن كساء الخدمة اريد احكي لك، وانت قل بهالحكي ايش يعني لك. لازم بايدنا باطراف الكساء، وانت تلطم والنبي يدعي لك، وانت تلطم والنبي الله دعاء عزاء كساء يذكرك بالاسم حالاتك حياتك مماتك ضميرك مبتسم، باكر تقدم سجلك والنبي يحط لك امان، باكر تقدم سجلك والنبي يحط لك امان. ليش؟ وعنك يقول الله باكر هذا خادم عندنا كان، عنك يقول الله باكر هذا خادم عندنا كان، ضاعف اجرك ب10 وانت بمجلس. هلا هلا، ضاعف اجرك ب10 وانت، يعني هسه انت بكساء، قول.